السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا زي ما انتم شايفين موجود هون عندنا لين المحروقة مشعر curly، وعندنا هون خالو محمد حبيبي. هاي انس المسمار. انا stan. تمام، هيني راجع لك. أنا stan. هيني راجع لك. اخوان، لين صار عليها ملاحظات كثير كثير ملاحظات. كل ما اغيب عنها شهرين برجع، صار شعري curly. كل ما اغيب عن لين شهرين برجع بلاقي في كثير ملاحظات. بعد ما خالو. صار شعري curly. من بعد ما صار شعرك curly اثر على الدماغ. اثر على انت بتعرف شو صار اسم لين الجديد؟ لا. مشعر curly، بس هسه دومي. هسه اللقب الجديد المحروقه. المحروقه. هسه الواحد بيعمل tan بصير لونه زي هيك اسمر. انت شفت الدجاج الشوايه؟ الشوايه والله نفس الاشي. هون عندنا مين؟ طبعا عندنا هون